نيوكاسل يؤكد عودة الإيطالي تونالي. رجال المدرب غوارديولا يصعدون للدفاع عن لقب الدوري الإنجليزي الممتاز. الدوري الأسباني ينطلق هذا المساء بمواجهة بلوباو وختافي. أنشيلوتي كنا الأفضل في الشوط الثاني ومبابي كان رائعا. مراسم تتويج ريال مدريد بلقب كأس السوبر الأوروبي. ريال مدريد يفوز على أتلانتا ويتوج بلقب كأس السوبر الأوروبية للمرة السادسة في تاريخه. فيها ريال يتعاقد مع المهاجم أيوزي. أهلا بكم مشاهدينا الكرام من استوديو التحليل الرياضي لقناة أون تايم سبورت لتحليل مباراة المنتخب الأولمبي المصري أمام نظيره المغربي، حيث يسعى المنتخب المصري للحصول على الميداليات البرونزية في مباراة أولمبية عربية خالصة، حيث تقام المباراة اليوم في تمام الساعة 6 مساء. ونعرض لكم الآن التشكيل المتوقع للمنتخب الأولمبي المصري. إنها مباراة حامية، والفريقان يتنافسان بروح المنافسة الحالية والتحدي. الجماهير تهتف باللاعب المفضل أنه يستحق تلك التصفيقات والتشجيع. التمريرة الرائعة، إنها تشكيلة جميلة من اللاعبين. كرة القدم هي الأوبرا التي يعزفها البشر جميعا. لن تتعب عندما تهاجم بنفس المقدار الذي ستتعبه وأنت تلاحق من أجل استعادة الكرة. ستكون كرة القدم اللاعبين الذين لا حاجة لهم في الملعب.